قتلت رسول الله في كل موطن، وافروا اليوم من يبايع على الموت. والله لأنسين الروم وساوس الشيطان بخالد بن الوليد. قم فإن الله لا يرضى بأن تحيا ذليلا، واحمل الرايات حرا واحتمل حملا ثقيلا. قم فإن الله لا يرضى بأن تحيا ذليلا. لا تتراجعوا. خذ دمانا، نحن من يروي اللواء، من سوانا. نحن للدين الفداء. خذ دمانا، نحن من يروي اللواء، من سوانا. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. اقترب الوعد الحق. يا جنود الله سيروا واصبروا صبرا جميلا، إن نصر الله آت وعده أصدق قيلا. يا جنود الله سيروا واصبروا صبرا جميلا، إن نصر الله آت وعده أصدق قيلا. مري القلب أن ينشب القتال. عكرمة يميل إلى الميمنة، وأبو عبيدة والقحطاء يصدون قلب الروم. هيا الله أكبر. من سوانا. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. سمرة الطغيان سحقا أخذكم أخذا وبيلا، فارقبوا للنصر جيشا جرد السيف الصف. فإنكم لو صدقتموهم الشدة تطايروا تطاير أولاد الحجل. تحدثنا في الفيديو السابق عن بدء تجهيز الجيشين وكيف أسلم قائد جيش الروم، والآن سوف ندخل في المعركة مباشرة. وإن أحببت معرفة كيف تم تجهيز الجيشين راجع الفيديو السابق. تجمع المسلمون والروم عند منطقة اليرموك، وبعد أن التقت القوات الرومية مع القوات الإسلامية في 5 من رجب في سنة 15 هجريا، بدأ المسلمون يخرجون بعض أبطالهم للمبارزة التي نتج عنها استشهاد 4 من المسلمين وقتل 5 من الروم. شعر خالد بن الوليد بقلة جيشه 33,000 مقابل 200,000، وأنه يجب أن يغيروا خطة الحرب، فأتى أبا عبيدة فقال: والله يا أبا عبيدة إن هؤلاء قد أقبلوا بعدد وجد وحد، وإن لهم لشدة لا يردها شيء، وليست خيلي بالكثيرة. فقال خالد: قد رأيت أن أفرق خيلي فأكون في أحد الخيلين. فهو يريد أن يقسم خيله نصفين كل منهما 1000 فارس، ثم تقف خيلنا من وراء الميمنة والميسرة، وبذلك فإن ثبت المسلمون فالله ثبتهم وثبت أقدامهم، وإن كانت الأخرى حملت خيولنا عليهم وهي مستريحة وهم قد انتهت شدتهم وتفرقت جماعتهم، ثم نحمل عليهم وهم كذلك، فأرجو عندها أن يظفرنا الله بهم ويجعل دائرة السوء عليهم. فقبل أبو عبيدة مشورته وقال: افعل ما أراك الله وأنا فاعل ما أردت. وأيضا أشار عليه أن يجعل صفوف المسلمين 3 صفوف فقط حتى يغطي المساحة عرضا أمام الجيش الرومي الذي يبلغ عمقه 20 صفا وعرضه 6000 جندي، أي أن عرضه 9 كيلومترات تقريبا. يريد خالد أن يغطي مساحة العرض حتى لا يجعل لهم فرصة في الالتفاف على جيش المسلمين، وهو أمر صعب تكتيكيا في القتال لا يستطيع أن يقوم به إلا المجاهدون المسلمون الأقوياء. وبدأ خالد في تنظيم قواته، وقسم الجيش إلى كراديس وكتائب تضم ما بين 600 و1000 رجل، والكردوس ينقسم إلى أجزاء عشرية، فهناك العريف الذي يقود 10 من الرجال، وهناك قائد الكردوس وقائد الكتيبة وقائد الفرقة وقائد الميمنة والميسرة، وكلهم تحت إمرة رجل واحد في المعركة، وهو الليث الهصور والأسد الفتاك خالد بن الوليد رضي الله عنه. وأما جيش الروم فكان يضم نحو 200,000 مقاتل ويقودهم ماهان، وقد قسم جيشه إلى مقدمة تضم جموع العرب المتنصرة من لخم وجذام وغسان، وعلى رأسها جبلة بن الأيهم. وأي رجل يرى صفوف الروم من بعيد لن يشك لحظة في أن صفوف الروم ستفترس المسلمين إن لم يكن به إيمان، فكان عدد الروم ضخم جدا، وكما يقول عنهم الرواة فكانوا كالليل والسيل.
كذلك ذهب إلى معسكر النساء رضي الله عنهن من شرق المنطقة إلى وسط الجيش، يقول لهن: إذا أتاكم أحد من المسلمين فذكروه بالدفاع عنكن، وأيما رجل أقبل إليكن منهزما فاقتلنه. دعا أحد قادة الروم رجلا من نصارى العرب فقال له: ادخل في معسكر هذا القوم فانظر ما هديهم وما حالهم وما أعمالهم وما يصنعون، ثم أتني فأخبرني بما رأيت. وخرج الرجل من معسكر الروم حتى دخل معسكر المسلمين فلم يستنكروه، لأنه كان رجلا من العرب لسانه عربي ووجهه عربي، فمكث في معسكرهم ليلة حتى أصبح، وعاد إلى قائده الرومي وقال له: قوم في الليل رهبان وفي النهار فرسان، فلو سرق ابن ملكهم لقطعوا يده، ولو زنى لرجم لإقامة الحق فيهم. فلما انتهى الرجل العربي من كلامه قال القائد الرومي: لئن كان هؤلاء القوم كما تزعم وكما ذكرت لبطن الأرض خير من ظهرها لمن يريد قتالهم. تلاحم الفريقان وشد الروم على ميمنة المسلمين حتى انكشفت، وفعلوا كذلك بالميسرة، وثبت القلب ولم ينكشف جنده، وكان أبو عبيدة وراء ظهورهم ردءا لهم يشد من أزرهم، وأبلى المسلمون بلاء حسنا، وثبت بعضهم كالجبال الراسخات، وضربوا أروع الأمثلة في الشجاعة وتلبية النداء، وقاتلت النساء أحسن قتال. تحمل المسلمون هذا الهجوم الكاسح بكل ثبات، إذا اهتز صف عاد والتأم ورجع إلى القتال، حتى إذا جاءت اللحظة التي كان ينتظرها القائد النابغة خالد بن الوليد صاح في القوم: يا أهل الإسلام، لم يبق عند القوم من الجلد والقتال والقوة إلا ما قد رأيتم، فالشدة الشدة، فوالذي نفسي بيده ليعطينكم الله الظفر عليهم الساعة. اللهم نصرك. والمعركة في أشدها، ولا تسمع إلا صوت السيوف على السيوف وصهيل الخيول. اقترب موعد صلاة المغرب، والهجوم كاسح من المسلمين، يقابله تراجع غير محسوب من الروم، واقتراب عنيف من الهاوية. وجاءت الأوامر أن يؤخر المسلمون صلاة المغرب مع العشاء حتى يصلوها بعد الفتح. ويرفع أبو سفيان صوته بالنداء: يا نصر الله اقترب، الثبات الثبات يا معشر المسلمين. وعلى الرغم أنه أصبح مصابا بعينيه، إلا أنه لا يزال يحمس المسلمين بإرادة تهد الجبال، وكأنه يريد أن يمحو حروب سنين طويلة ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول الرواة: فكأن الروم حائط قد هده المسلمون فوقع، وأظلم الليل وكانت ليلة ضبابية، فلم يعد المسلمون قادرين على رؤية أحد من الروم إلا الصف الأول فقط، ويلاحظون أنه يهرب منهم حتى أظلم الليل تماما، فلم يعد المسلمون يرون أحدا من الروم. فتوقف المسلمون عن القتال بعد صلاة العشاء، ووقفت بعض الفرق للحراسة، ولم يكونوا يعلمون من تبقى من الروم، وبدأوا يضمدون جراحاتهم. وكان ممن يضمد جراحه عكرمة بن أبي جهل الذي أبلى بلاء رائعا في اليرموك. ويمر الليل كله بلا اضطرابات، ويصلي المسلمون الفجر، وبعد الفجر يبدأ النور في الظهور، ويتطلع المسلمون لأرض المعركة فيتفاجؤون مفاجأة مذهلة، إذ يجدون القتلى من الروم نحو 50,000 قتيل، ويجدون في الهاوية أكثر من 80,000 رومي، عدد هائل جدا سقط في الهاوية. وحانت الظهيرة، وكان الالتحام قد بدأ عند الشروق، والجيش المسلم يحارب أمام السيول المتدفقة من الجيش الرومي. ثم تأتي الأوامر بعد الظهر أن يصلي المسلمون الظهر والعصر جمع تقديم، أن يصلوها إيماء على الخيول بوجوههم فقط. أي جيش هذا؟ وأي قوم هؤلاء الذين بين صليل السيوف وتساقط الرؤوس وشدة الحرب يثبتون ويهتمون بالصلاة ولا يتوقفون عن القتال؟ وفي أثناء هذا الهجوم العنيف يصدر باهان الأمر الثاني بتحريك ميمنة الجيش الرومي تجاه ميسرة المسلمين، وترتطم ميمنة الروم ارتطاما شديدا بالميسرة المسلمة، وعلى رأسها قباث بن أشيم، وكان هو أشد الناس قتالا في الميسرة، وكان في المقدمة دائما، حتى إنه كسر في الروم 3 رماح وسيفين، وكان كلما كسر رمح من رماحه أو سيف من سيوفه يقول: من يعير سيفا في سبيل الله؟ رجل قد حبس نفسه مع أولياء الله وقد عاهد الله لا يفر، فيعيره المسلمون أحد السيوف فيقوم ويقاتل حتى يكسر سيفه، فيعيد مقولته فيعيره أحد المسلمين سيفا آخر فيذهب ويقاتل، وهكذا.
وكان يزيد بن أبي سفيان من أعظم الناس غناء وأحسنهم بلاء هو وأبوه جميعا في المعركة، فقد كان أبو سفيان يقاتل تحت راية ابنه يزيد وهو يقاتل بعين واحدة. وعلى الميمنة كان الموقف لا يزال شديدا، وبدأ المسلمون يتراجعون ببطء ويثبت فيهم عمرو بن العاص وقد كان قائد الميمنة. فكل القادة في هذه الحروب يكونون أشد الناس قتالا، ومن هنا تظهر لنا حكمة اختيار هؤلاء القادة، لأنهم الأقدر على القتال وليس لمجرد الأفضلية وإنما الأصلح للمكان. فيثبت عمرو وجماعة معه ويشتد عليهم ضغط الروم، فإذا بهم يتراجعون ومعهم عمرو ولكنهم لا يولون الأدبار. فلما بدأ يتراجع وشعر نساء المسلمين بأنهم يتراجعون، أسرعت أم حبيبة بنت العاص أخت عمرو فوقفت وراءه وقالت: قبح الله رجلا يفر عن حليلته، قبح الله رجلا يفر عن كريمته. فلما قالت ذلك ثبت المسلمون مرة أخرى وحملوا على الروم حملة شديدة. وكان من أشد المحمسات هند بنت عتبة التي كانت تقول: قاتلوا أيها المسلمون فلستم ببعولتنا إن لم تمنعونا. وكان ممن قاتل مع المسلمين أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها وعن أبيها، وأيضا جويرية بنت أبي سفيان، فبذلك تكون عائلة أبي سفيان كلها في المعركة. وهند بنت عتبة زوجته تحمس الجيش من الخلف، بل إن واحدة من المسلمات لا يعلم اسمها شوهدت في هذا اليوم تجري بفرسها وراء رومي وهو يفر منها حتى لحقته وقتلته، وقالت بعد أن قتلت: هذا بيان نصر الله للمسلمين. فإذا وصلت الحرب إلى أن نساء المسلمين يقتلن رجال الروم فإن في ذلك دلالة على نصر الله للمسلمين. أما قلب جيش المسلمين فقد جاءت الأوامر من باهان بالتقدم أيضا للهجوم عليه، وبذلك التحم الجيش الرومي بكامله، التحم مع الجيش الإسلامي في أضرى المعارك وأقواها. ولم يكن القتال في القلب بأفضل مما هو عليه في غيره، بل كان على أشد ما يكون. وكان على جزء من المقدمة سعيد بن زيد، وعلى الجزء الآخر هاشم بن عتبة رضي الله عنهما، فكان يقاتلان هذان القائدان قتالا لم نسمع عنه من قبل. وسعيد بن زيد يضرب في الروم يمنة ويسرى ويقول: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. وفي المقابل بذل الروم جهودا أخرى لمنع جنودهم من الفرار، فوضعوا الجيش أمام الواقوص وهي هاوية عمقها 400 متر، من هوى فيها مات بلا ريب. كما ربطوا 30,000 مقاتل منهم بالسلاسل يضعون كل 10 في سلسلة حتى يمنعوهم من الهروب، هذا بالإضافة إلى الوعود المادية الكثيرة. وقليل منهم من يفكر في الأموال في هذا الموقف، فالروح أعز وأهم، فيظلون متشبثين بالحياة ويفكرون في الفرار طويلا. وزحف خالد بفرسانه الذين لم يقاتلوا وكان يدخرهم لتلك الساعة الحاسمة، فانقضوا على الروم الذين أنهكهم التعب واختلت صفوفهم. وكانت فرسان الروم قد نفذت إلى معسكر المسلمين في الخلف، فلما قام خالد بهجومه المضاد من القلب حال بين مشاة الروم وفرسانهم الذين فوجئوا بهذه الهجمة المضادة فلم يشتركوا في القتال، وخرجت خيلهم تشد بهم في الصحراء تاركين ميدان القتال خلفهم. ولما رأى المسلمون خيل الروم تهرب أفسحوا لها الطريق ودعوها تغادر ساحة القتال، وانهار الروم تماما وخلعت قلوبهم من الرعب وتملكهم الهلع، فتزاحموا وركب بعضهم بعضا وهم يتقهقرون أمام المسلمين الذين يتبعونهم، حتى انتهوا إلى مكان مشرف على هاوية تحتهم، فأخذوا يتساقطون فيها ولا يبصرون ما تحت أرجلهم. وكان الليل قد أقبل والضباب يملأ الجو، فكان آخرهم لا يعلم ما يلقى أولهم، وبلغ الساقطون في هذه الهاوية عشرات الألوف. وتذكر بعض الروايات أنهم كانوا 80,000. وقتل المسلمون في هذه المعركة ما يزيد على 50,000 خلاف من سقطوا في الهاوية. ولما أصبح اليوم التالي نظر المسلمون فلم يجدوا في الوادي أحدا من الروم، فظنوا أن الروم قد أعدوا كمينا، فبعثوا خيلا لمعرفة الأمر، فإذا الرعاة يخبرونهم أنهم قد سقطوا في الهاوية أثناء تراجعهم، ومن بقي منهم غادر المكان ورحل. وداعا يا سوريا، وداعا لا لقاء بعده.
كانت معركة اليرموك من أعظم المعارك الإسلامية وأبعدها أثراً في حركة الفتح الإسلامي، فقد لقي جيش الروم أقوى جيوش العالم يومئذ هزيمة قاسية وفقد زهرة جنده، وقد أدرك هرقل حجم الكارثة التي حلت به وبدولته، فغادر المنطقة نهائياً وقلبه ينفطر حزناً وهو يقول: السلام عليك يا سوريا، سلاماً لا لقاء بعده، ونعم البلد أنت للعدو وليس للصديق، ولا يدخلك رومي بعد الآن إلا خائفا. وقد ترتب على هذا النصر العظيم أن استقر المسلمون في بلاد الشام واستكملوا فتح مدنه جميعا، ثم واصلوا مسيرة الفتح فضموا مصر والشمال الإفريقي، وسوف نتحدث عن بقية الفتوحات في الفيديوهات المقبلة.